خواتاتي، جينا اليوم نقوموا واحد الواجب، نفضحوا واحد النصاب. انا عارف دابا غيشوفوني كاع داك النصابه يبقى يترعد، حيت يقول انا جات نوبتي، جات نوبتي باش تفضح، جات نوبتي، يبقى يترعد. المهم احدي راسك وحدي سميتك اللي غادي تنطق. ما علينا. خوتي، هاد النصاب هذا شنو الدور ديالو؟ شنو هي الطريقة اللي كنصب بها بعدا باش نفهمها لكم؟ الطريقة اللي كنصب بها هو انه كيوريك سلعه، كيوريك واحد السلعة وما كيصيفطلكش داك السلعه. يعني كيوريك هاد السلعه، كيقول لك فلان ها هي السلعه، ها المواصفات، ها المسائل، ولكن ملي كيصيفط لك ما كيصيفطلكش هذيك السلعه، كيصيفط لك حاجة اخرى. هادو من الحوايج اللي كنقولوا للناس حنا حاولوا تبعدوا على بنادم اللي ما معروفش، ما تعاملوش معاه. من الاخر كل واحد يجري على الروندا ديالو ويحافظ على الروندا ديالو. ما علينا اخوان ديالنا، هذا الفيديو خصو يتبارطاج، خصو يدير boum الصراحه. علاش؟ بزاف الناس غادي يتنصبوا من عند السيد، مهما هو كينصب بهذه الطريقة هذه، طاح فينا حنا كينصب بهذه الطريقه. عام الله شحال من واحد نصب، حيت حنا عطيناه فرصه، عطيته فرصة بالتي هي احسن. واللي عجبني فيه واحد الجبهه، واحد السنطيحه، كتهضر معاه ومازال مسنطح. هذيك هي البياسه، هذيك هي اللي صيفط لك. وفرق كبير خوتي، نخليكم نتوما تحكموا. راه حطيت ال preuve كامل، واضح كامل ان السيد شنو اختارينا وشنو صيفط لينا. نتوما خلينا لكم الاختيار، نتوما حكموا. راه ما غاديش نقول لكم انا ها شنو صيفط بالضبط وها شنو، نتوما غادي تحكموا، راه كلشي مشروح بالتفصيل. الاخوان ديالنا، هاد السيد هذا صيفط لينا واحد النوع ديال الدجاج، وبارطاجيو الناس ديال الدجاج كاملين خصهم يعرفوه، وحطيت حتى ال page ديالو. هاد السيد هذا كيدير واحد النوع ديال الدجاج. المهم دخلنا عليه australope باش نصيفطوا لواحد السيد في مدينة مريرت. نتوسط ليه باش توسطنا له في داك الفروج، قلت له غادي تصيفطوا ليا، ما علينا، وقلت له راه مازال غادي ناخذ من عندك الى مستوى زوين، غنديروا هذه المعاملة من بعد نتعاملوا. يعني درنا واحد البداية كتجربة درناه مع السيد، بلي يتفاهم معنا، بلي وصل عند السيد فروج قال لي مصعب هذا ماشي هو ال australope، هذا راه ماشي australope. قلت له كيفاش؟ قلت له صيفط لي التصاور، تصاور انتم تشوفوا كلشي في الفيديو حتى الاخر، تبعوا الفيديو حتى الاخر. تصدمت، عيطت للسيد، شنو كيقول لي؟ بكل وقاحه، بكل سنطيحه، كيقول لي لا هذاك اللي في التصويره اختاريتي راه هو هذاك. وعيت ما نشرح ليها فلان راه كتخربق، وعيت ما ندير راسي انا زعما ما كنفهمش، درت راسي زعما بحال شي واحد اللي ما كيفهمش عمرو. كنقول له فلان ربما غلطتي وكان الظلام وهادي، عينا ما نسهلوها، ربما كان عاد الظلام وهزيتي الفروج واقيلا في الظلام وغلطتي وهادي، والو مصير والو، هذاك هو الفروج اللي صيفط لكم، هو اللي اختاريتي. يعني الفروج اللي تصيفط راه نتوما تشوفوا واحد جوج فراج وراه تشوفوا نهضر كلشي باش ما نطولش عليكم وحكموا لكم الحكم. المهم خوتي غتشوف هذا الفيديو، شوفوا حتى الاخر وقرر واش تبارطاجيه ولا لا. راه واجب عليك تبارطاجي باش واحد اخر ما يتنصبش عليه. الاخوان ديالنا اي واحد تنصب عليه فضحوا، فضحوا، تنصبتي افضح. السبب ديالك انك تبقى ساكت كتخلي بزاف الناس انهم يتنصب عليهم، فهمتوني ولا لا؟ بزاف الناس كيبقى يتنصب عليهم. نصب عليك شي واحد ما بغاش يعطيك رزقك، افضح لي باباه، فضحوه، شوهو، باش يبقاو عين الناس الرجال الاحرار هما اللي كيبقاو يبيعوا ويشريو. يعني ماشي راجل خرج من الميدان من الاخر، ماشي راجل ما موقيتش خرج من الميدان. هذه هي الهضرة وهادشي اللي كنعرفوا حنايا. المهم تحية لكم، كان معكم اخوكم مصعب فلوك، وسمحوا لي اخوتي راه كنت معصب وطلع لي الدم على هذا التصرف هذا. راه اللهم بارك، الحمد لله على كل شيء. المهم بارطاجيو، انا بغيتو يتعذب اليوم، يدوز اكفس نهار في حياته. السلام عليكم الاخوان ديالنا، ها واحد النصاب اخوتي. اول حاجة بارطاجيو، بارطاجيو. ها واحد النصاب بطريقة واحدة اخرى، انه كيوريك الدجاج وكيصيفط لك نوع ديال الدجاج واحد اخر. المهم تفاهمنا، صور ليا دجاج ال australope، صور ليا ال splash، غادي جاب الله ما تفاهمتش معاه، ناخذ من عنده جوج اخرين. على الله كان شنو غادي يصيفط ليا شي فيومي ولا شي خليط سلالات. قلت له صيفط ليا واحد، وديك الساعة الا عجبتنا المعاملة معاك راه غادي ناخذ من عندك شي جوج فراج اخرين. المهم ما علينا، تفاهمت معاه. هذا هو الفروج اخوتي اللي خديت. سمعوا احنا جايين دقه بدقة، تشوفوا النصيب كيفاش داير باش تحديو راسكم خوتي. اللي كيشوف هادشي هذا يبارطاجي، راه ماشي تبارطاجي باش تطلع عليه لاشي، راه بارطاجي راه واحد اخر غادي ينصب عليه. هاد خونا هذا خدام كينصب على عباد الله، عام الله شحال من واحد دار له هاد الفلاش هذا. ما علينا، الناس كتبيع الفروج كتبيع البلدي ولا خليط السلالة تبيعو ب70 درهم، ماشي تبيعو ب250 درهم. ماشي راه من عندك حد خدام كتدير هاد النصيب هذا. المهم تفاهمت مع اخوتي، نتوما شفتوا الفروج. كيف الكحل اللي تفاهمت معاه عليه. ها هو صيفط لي ال RIB ديالو، ها السميه، المسائل ديالو، صيفط ليه الفليسات. هو عند بالو راه كيتعامل مع شي واحد ما كيفهمش ولا قال هذا غادي، حيت انا هضرت معاه قلت له فلان راه غادي نصيفط لك هاد الفروج، غنصيفطو لواحد السيد راه خصو فروج. هذا ما كان. انا خوتي صيفط لي ال RIB، صيفط لي كلشي هنايا. انا نوريكم شحال صيفط ليه الفلوس، انا نوريكم شحال صيفط ليه الفلوس. ها هو، ها يا خوتي، هاي 250 درهم، 250 درهم اخوتي. ها هي. هو صيفط لي هذا الفيديو، هذا صيفط لي هذا الفيديو ديال الدجاج مزيان، صيفطتيه مزيان. المهم صيفطوا ليا، ها هو، الله يسخر ما علينا. صيفط لي فيديو كيولعني، قلت له الله يسخر. انا كنت درت معاه قلت له فلان ملي تجي تصيفط ليا قبل ما دير الفروج في الكرتونه حطو في واحد البلاصه وصورو، ما دارهاش. قال لي اليوم في العشيه انا صورته، مصيفط لي الفيديو، هو صيفط لي الفيديو اللي حاطو déjà في ال groupe كيبيع به. ما علينا زيد. يعني الفروج اللي تفاهمنا عليه في الاول باقي ما شفتش الكماره ديالو كاع نهائيا، ما شفت كمارته. زيد انا هضرت معاه عاوتاني قلت له الفروج اللي صيفطتي لي هو هذا، فينا هو؟ هو يقول لي ها هو الفيديو راه عزلتو لك هذاك الفيديو. علاش كان صيفطو ليا؟ باش يستعملو في النصيب، باش بلي جيت تهضر معايا يقول لك وانا صيفط لك الفيديو. لا شريف، تفاهمنا على الفروج، خصك تصيفط لي الفروج اللي تفاهمنا عليه. ها هو الفروج اخوتي اللي وصلني، شوفوا كي داير، خالد سلالة، خالد سلالة ولا بلدي، ما علينا. هو صيفط لي قال لي ها الفروج، ها الدجاج اللي عندي، واسمع قال لي ها الاسترالوب اللي عندي. ودابا الله يهديكم شوفوا العين ديالو، دابا كيقول لي هذا هو الاسترالوب اللي عندي، ومسح واحد ال audio، حيت قال لي ما عنديش انا الاسترالوب عنده عين صفراء، هو يمسحو. ما علينا. انا كنت صيفط له ال splash، قلت له ها splash original كيفاش خصو يكون، وانا صيفط ليه قلت له ها الفلوس اوسترالوب كيفاش خصها تكون الدياله والمواصفات ديالو. هذا الفروج هذا اللي كتشوفوا العين ديالو صفراء، هذا السيد اللي صيفط ليه الفروج، اللي صيفط ليه هو الفروج اللي تواصلنا له. ها العين ديالو اخوتي، ها هو الفروج، شوفوا نتوما حكموا على هذا النصاب هذا. انا اخوتي قلت له فلان لا، واسمع اسمع، قلت له اسمع. انا اخوتي كنت هضرت معاه، كان قال لنا في شي بيرو، ما بيرو ولا شي بلاصه ما عرفتش شويه، يقول لي السلعه سلعتك راه صيفطتها ليك، صيفطتيها لي ما صيفطتيهاش ليا، ما صيفطتيش السلعه اللي تفاهمنا عليها انا وياك. صداع الراس الحال وهذا تزيد ليا ما عرفتش شنو 150 درهم باش نصيفط لك واحد اخر، باش تصيفط ليا شي رومي ولا شي croisé، زيد باش تنصب شي نصبه اخرى. هو يقول لي شوف لا ما تبرزني، سلعتك صيفطتها لك، درت معاك حل، نصيفط لك فروج اخر بالخساره. اشريف ما تصيفط لي لا خساره لا والو، اعطيني ديالي، تفاهمت معاك، صيفط لي اللي تفاهمت معاك، صيفط لك فروج، صيفطنا اللي تفاهمنا عليه. واش بغينا نسدو هاد الامر هذا بالتي هي احسن. السيد والو زايد يخرج في السنطيحه. انا عاوتاني صيفط ليه قلت له ها الفروج اللي تفاهمنا عليه مازال، عينا على الله واساس سيدي هديه الله. هادشي اللي صالح لاي واحد نصاب يتشوه صافي، خصو يتغربل، لا في ال domaine ديال الدجاج لا ال domaine الفراخ، خصو بنادم يتغربل صافي. نصاب خوي الطريق. راه ها اللي نخمتي على السيد. انا السيد غادي يشوف هاد الفيديو ديالك كيبقى يموت عليك بالضحك. هذا هناك قال لك انت اللي نصبتي عليا، زيد الهضره مع انت نيت. المهم اخوتي كلشي يكون مكتوب هنايا، وقفوا وقراو باش تعرفوا السيد انا كيفاش كنهضر معاه وهو كيفاش كيهضر كيهرب. قلت له الهضره ماشي معاك، نشوفك في الجروبات صافي. حديو راسكم من هاد السيد هذا، هاد خونا هاد النصاب، ماشي تا السيد بزاف عليه نصاب وراه بالدليل.